السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم في فيديو النهارده. كتير جدا منكم بعد ما شاف حلقه الهيد اب ديسبلايز اللي عاملينها قبل كده شرح على برنامج الافتر افكتس، طبعا لو حابب ترجع تشوف الحلقه دي وما شفتهاش فهتلاقي اللينك بتاعها في وصف الفيديو، واللي كان فيها تاثير صوت انسان آلي. فحبيت النهارده اشرح لكم ازاي عملت الصوت ده على برنامج ادوب بريمير وايه هي التاثيرات المستخدمه. فتابعوا معانا. زي ما انتم شايفين كده الصوت بدون عمل اي تعديل عليه، تم تحديد موقع الهدف. وكده حاليا هنبدأ نشتغل على الصوت ده. هنروح عند قائمة الافكتس وهنبحث عن اول تأثير معانا وهو البيتش شيفتر. هنسحبه ونحطه على الصوت بتاعنا. بعد كده نروح عند الافكت كنترولز ونعمل له اديت. هنيجي عند اول خيار وهنخليه يكون مثلا -4، نسحبه جناح ناحية الشمال، وتاني خيار يكون مثلا 30 او 31. تمام. بعد كده نختار اللو بريسيجن ونقول له علامة الغلط دي يعني عشان يعمل تأثير. فطبعا كده حاليا التأثير متطبق، لكن التأثير مجرد بس بيعمل صوت تخين في الصوت، فهو مش بيعمل حاجة، هو بس بيتخن الصوت شوية عشان لما نحط تأثيرات تانية يظهر وكأنه روبوت. تاني تأثير معانا وهو الانالوج ديلاي، وهنسحب التأثير ده على الصوت بتاعنا ونعمل له برضو edit. اول حاجة هنعملها هنختار من البريسيتس اللي هنا كلمة روبوت فويس، وهنعدل عند كلمة الديلاي، هنخليه مثلا كده يكون 27 مثلا او 28 في الحدود دي كده. 27 كويس. دي الحاجات اللي انا عملتها ولقيتها كويسة بصراحة معايا يعني. بعد كده عدلت في كلمة التراش دي خليتها تكون 80%، ونقول له خلاص كده اقفل. ونروح عند التأثير الثالث وهو تأثير فلانجر، هنسحبه على الفيديو او الصوت بتاعنا. بعد كده نقول له edit، ومن هنا هنختار preset robotic بس كده ونقفل، وكده اصبح عندنا صوت روبوت. تم تحديد موقع الهدف. لو حسينا ان الصوت مش حلو قوي او يعني ما ظبطش معانا قوي، فاحنا ممكن نعدل في الانالوج ديلاي بس مش قوي يعني، ممكن ده بلاش نعدل فيه. خلونا مثلا نعدل في حاجة زي parametric equalizer مثلا، بحيث ان هو يدينا شوية حدة في الصوت، فنرفع مثلا المنطقة دي كده ونقلل دي كده شوية، فنلاحظ ان هو خلى الصوت يكون حاد اكتر. ممكن نزود ده اكتر ونرفع ده كمان سنة كده معاه، بحيث ان هو يخلي الصوت بتاعنا يكون حاد بشكل كبير، لانه بيكون صوت تخين شوية. فكده اعتقد او لو انت يعني عملت كده هتلاقي طبعا هيكون مناسب معاك. يمكن بعض الحاجات ممكن تختلف على حسب نبرة الصوت وعلى حسب المايك المستخدم في التسجيل، لكن بشكل عام دي الحاجات الرئيسية اللي انت هتعملها عشان تحصل على صوت الروبوت او الانسان الآلي. ودي كانت حلقة النهارده، اتمنى يكون فيديو عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش عمل لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان ما تفوتكمش الحلقات الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.